مرحب بكم أعزائي المشاهدين مع أول لقاء ليا معاكم في قناة EHC العربية وبرنامج صوت مصنوع، ومعايا عالمين من الأعلام اللي في الغربية منورين الغربية، الأستاذ خالد زين الدين في مجال الإعلام، ودكتورة من خلال 100 حاجة مكتوبة عنها حاجات غريبة جدا منورانا يا دكتورة صفاء مستشارتنا في دولة الكويت، المستشارة الإعلامية في دولة الكويت. من خلال 100 حاجة المكتوبة قدامي عايزين نعرف ونعرف المشاهدين اللي معانا من هي صفاء عودة. اهلا بيكي وانا سعيده بوجودي معاكي. الله يخليك. وسعيده جدا ان الاعلام كلها من الغربيه والقعده جميله بيكم. الله يخليك. طبعا انا في الاول مدرسه، حاصله على ماجستير في علم النفس الرياضي ومدرسه التربيه الرياضيه، وده يمكن حد ما يعرفوش. يعني بشتغل في العمل العام والعمل الاجتماعي والعمل الحقوقي، وبساعد على قد ما اقدر يعني مع كوكبه من المصريين في الخارج من خلال جروبات ومن خلال عمل عام، يعني روابط في الكويت. وده كله طبعا خرج بعد ما رشحت، هم طلبوا مني ان انا اترشح كنائبه عن المصريين بالخارج 2015، فكان معايا جروبات على مستوى العالم، ويمكن من هنا جه ازاي ان انا يعني اوظف المجموعه دي معايا في العمل العام ونساعد المصريين ونبقى كلنا تحت مظله فخامه الرئيس عبد الفتاح السيسي. الله يخليك، ده انت اللي شرفه مصر، ومصر تتشرف ان بنت من بناتها دكتوره وبتشرف الخارج. العلم اللي معانا علم يعني مش قادرين نقول حاجه، احنا خايفين مش عارفين نتكلم. معانا خالد زين الدين، يعني علم من بتوع الاعلام الناس وبرنامج لقاء الاشقاء، وعايزه اساله سؤال واقول له ايه اللي يخلي خالد زين الدين يشوف حلقة برنامج يتفرج عليها ويكملها؟ يا ترى جمال المذيعة ولا محتوى البرنامج؟ لا اكيد طبعا بيبقى مش جمال المذيعة، طبعا المذيعين كلهم حبايبي واخواتي وبتمنى لهم كل التوفيق والنجاح، ولكن المحتوى البرنامج الهاتف هو اللي دايما يشدني للبرنامج. يعني برنامج الهادف ولا جمال المذيعة اللي نسبة مذيعات مصر والقنوات الفضائية 99 جمال؟ لا انا في البدايه بس في حياتي شويه عشان تعرفوا مين خالد زين الدين. انا ضابط قوات مسلحه، خبير عسكري، محلل سياسي واستراتيجي. تقاعدت في 2020، قمت بالعمل الخدمي لمده 4 سنين، وبعد كده انتسبت لجامعه القاهره تعليم مفتوح وخدت اعلام وصحافه في جامعه القاهره تعليم مفتوح، واشتغلت بالاعلام والصحافه. اشتغلت بالصحافه الاول 10-12 سنه، وبعد كده اشتغلت بالاعلام دلوقتي، وبقدم برنامج لقاء الاشقاء على نفس القناه EHC العربيه دلوقتي. والله ده احنا اللي اتشرفنا نكون اول حلقه من حلقات برنامج صوت مصنوع مع علم من اعلام. بعد ما تقاعدت بقى من الجيش، من الحاجات اللي انا مسكتها في البلد، مسكت رئيس مجلس نادي مركز الشباب، مسكت عضو محل قريه، وحاليا عمده القريه دلوقتي. شرفتنا بوجودك. اهلا بك. اهلا وسهلا بك، شرفتنا يا استاذ خالد. الدكتوره صفاء، انا سمعت ان رقم خطير اول مره اسمعه، في واحده عامله 155 جروب. ايه ده؟ على الواتس مش على الواتس. طب ايه يعني كميه الشغل مين بيساعدك بقى في الجروبات دي كلها؟ اولا الجروبات دي سلاح ذو حدين، يعني انا جالي مشاكل، يعني يمكن حولنا لمباحث الانترنت من خلال الجروب. هو طبعا الشباب اي حد مصري عنده مشكله على مستوى العالم الاقيهم عاملين جروب وهوب حاطين الادب، ففي مشاكل. يعني برضو الواحد لما يبقى مظلوم بتحس ان في كلمات بتطلع طبعا من الداخل وهو مجروح بتبقى قويه. ففي الكويت في حد يعني اتكلم على شركه من الشركات، انتوا نصابين، انتوا ما اعرفش ايه، حولوهم للانترنت وكده، مباحث الانترنت. وانا طبعا وصلت ورحت وقلت لهم ان الناس دي عايزه، يعني عندها يعني مشكله كبيره وبنحاول نحلها، ويعني مش قصدهم ان هم يسيبوا او كده، وتراجعوا وحفظت القضيه. لكن طبعا كل واحد عنده مشكله ابص الاقيهم مجموعه جمعوا نفسهم، وهي طبعا بتحل مشاكل
كتير جدا. يعني في مشكله اتحلت في خلال 4 ساعات، كان الناس فقدوا ممتعتهم في الرياض واحنا في الكويت، ومن خلال الواتس بقوا يصوروا لي بصراحه ايه اللي حصل، الشنط بتاعتهم دي، وده يقول لي ومن خلال يعني سياره كمان، افخم سياره من الكويت، طيران السعودي، وانا بشكر ابو جمال في الموضوع ده، المدير التنفيذي اسمه جمال الحريري لشركه الطيران، وبسرعه في خلال 4 ساعات انتهت المشكله. في كتير مشاكل اتحلت بهذه الطريقه يعني. فيعني هو المشكله بتاعت 155 انا مش يعني مجبر كبيره كتيره، ويعني مين اللي بيعمل الكم اللي في الكم الجروبات دي؟ مين؟ طب مين بقى اللي تتوجهي له الشكر اللي بيخدم الناس وفعلا يستحق ان احنا نشكره على الهوا كده؟ طبعا معايا جروب صوت مصر بالخارج، هو اسمه صوت مصر، معايا يمكن مجموعه كبيره من السفراء. طبعا انا بشكر معالي السفير حازم رمضان، وهتنيني اقرب لان معالي السفير حازم رمضان هو قنصل عام في الكويت في جده في السعوديه. لكن خليني اقول ان اي مشكله على طول مباشر يقول لي المشكله دي هتتحل. خليني اقول لك ان في القنصل العام في العراق مشكله كانت في اربيل، كان المصريين محتجزين رايحين بطريقه غير شرعيه لتركيا، واتحلت المشكله وتصور معاها ويقول لي اهم المصريين هم المشكله اتحلت. طبعا معانا السفيره هويدا عصام اخت عزيزه، وبصراحه معانا، وحتى احتفالات، حتى يعني مجاملات، معالي السفير طارق الكوني، معالي السفير بدر عبد العاطي في المانيا، كل سفراء مصر تقريبا معي ارقامهم، متواصل معاهم مباشر، وطبعا الوزراء على راسهم بقى الجديد اللي هو رئيس وزراء مصر اللي احنا بنتشرف بيه، الطاقه الشبابيه الجميله اللي بصي تلاقيه يعني بيقرا رسائلنا وبيعرف احنا في ايه اللي عندنا، وبنلاقي المشكله اتحلت ببساطه بدل ما نتوسع من خلال التواصل اللي بقى نقمع علينا. انا بشوف في الكويت مفيش اي مشكله بسيطه ولا قويه ولا كده بتنتشر زي المصريين ما بيعملوا، ان احنا بندور على السلبيات وننشرها ونتواصل. يعني معلش انا جالي حاجه كده بوست مكتوب ايه، خلوا بالكم من ولادكم. هو طبعا له غرض غير اللي مكتوب، خلوا بالكم من ولادكم في مناطق في مصر في 1 2 3 وفي اسكندريه 1 2 3 لان الاولاد بيتخطفهم. لا ليه؟ لا الكلام ده مش موجود. احنا ليه بنعمل كده؟ احنا عندنا شرطه، عندنا جيش، عندنا عشان احنا اللي قهرنا الطرف الثاني. لا ده احنا كده يا دكتوره صفاء يعني ما نخافش على المصريين بالخارج، ده موجود معاهم مستشاره زي سيادتك وواحده بتهتم بشؤون المصريين في الخارج. ماشي معانا الرئيس، بس هو الرئيس مش بيشتغل لوحده، الرئيس عايز كله يشتغل توجيهاته، كويس ان احنا ماشيين على توجيهاته، ماشيين بالسياسات. الرئيس عبد الفتاح السيسي فخامه الرئيس بيدينا باور. لما بصي نلاقي احنا جايين، كان معايا طاقه، شايفين المنظر المنظر الجميل المعلق اللي داخل مصطفى جيلز ده عدينا عليه. احنا فين؟ احنا في مصر. زعلنا ان ما نزلناش صورنا عليه والله بكل فخر. وري العالم مصر. انا بقول للدكتوره احنا ماشيين في مصر ولا ماشيين في دوله اوروبيه بصراحه. عامله فيديو انا بشكرها مع اني مش عارفه اسمها، بشكرها، عامله فيديو عن المدن الجديده في مصر، بتقول يا جماعه دي مصر. تخيلوا حد يقول لي دي مصر. المدن الجديده والعلمين الجديده بقى 3 مراحل حاجه. لا هي مصر اتغيرت ومش بتتغير الا بناسها، اللي الرئيس مش لوحده، الرئيس عايز كل واحد من الشعب يساعده ويعاونه. وانت شرف للمصريين بالخارج ان يكون في بنت من بنات مصر دكتوره ومستشاره و100 حاجه انا مش عارفه يعني احفظهم علشان نقول مرحب بيكي، نورت مصر وشرفتي مصر. الاستاذ خالد زين الدين نرجع له ونقول له تحفظوهم من كترهم ولا لا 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 والله لا والله مش عشان انا مذيعه بليده، علشان هم حاجه تشرف فعلا، وهم يستاهلوا ان انا اعمل لهم شهاده تقدير، يتعملوا شهاده تقدير حاجات ان بنت من بناتنا كده. قربات ناس من السعوديه في رجال عمل عام، وان شاء الله يعني هتشوفي رجال عمل. الدكتوره صفاء من النساء المصريات اللي تشرف فعلا ولا تقل اهميه عن سيزر النبراوي ولا سميره موسى ولا يا مصر ولا ده مصر ولا طبعا ولا المستشار احمد الزين. لا عندنا اعلام يعني لا فعلا حقيقي. انت بقى يا استاذ خالد عايزين نسالك سؤال ونقول لك يا استاذ خالد، مع كل يوم بتطلع 100 قناه فضائيه، يا ترى هي دي فادت
ان تطلع مواهب جديده، ولا اضرت، ولا عملت ايه بالظبط؟ ده نعرفه من خلال تجاربك ومعرفتك. وحبيبتي أم الدنيا، أنا لما وعيت عالدنيا وحبيبتي أم الدنيا، واخداني في حضنها شايلاني في قلبها، واخداني في حضنها شايلاني في قلبها، وأنا حتة منها ولا عندي أم تانية. لما وعيت عالدنيا وحبيبتي أم الدنيا، أنا لما وعيت عالدنيا وحبيبتي أم الدنيا، واخداني في حضنها شايلاني في قلبها، وأنا حتة منها ولا عندي أم تانية. بحب طيبة ناسها كل لما بحب وناسها، بحب طيبة ناسها كل لما بحب وناسها، وبحب اللي يونسها توحشني في كل ثانية. لما وعيت عالدنيا وحبيبتي أم الدنيا، أنا لما وعيت عالدنيا وحبيبتي أم الدنيا، واخداني في حضنها شايلاني في قلبها، وأنا حتة منها ولا عندي أم تانية. فيها راحة نفسي ومعاها أنا بلقى نفسي، فيها راحة نفسي ومعاها أنا بلقى نفسي، وبقولها بقلب حسي أجمل بلاد الدنيا. لما وعيت عالدنيا وحبيبتي أم الدنيا، أنا لما وعيت عالدنيا وحبيبتي أم الدنيا، واخداني في حضنها شايلاني في قلبها، وأنا حتة منها ولا عندي أم تانية. أنا لما وعدت عالدنيا، أنا لما وعدت عالدنيا وحبيبتي أم الدنيا، واخداني في حضنها شايلاني في قلبها، وأنا حتة منها ولا عندي أم تانية. واخداني في حضنها شايلاني في قلبها، وأنا حتة منها ولا عندي أم تانية. لما وعيت عالدنيا وحبيبتي أم الدنيا، أنا لما وعيت عالدنيا وحبيبتي أم الدنيا. والله طبعا اكيد فادت كتير، وانا قدمت للاعلام كتير جدا، وقدمت مذيعات كتير طبعا بيفتكروني بكل خير، ويعني لو ذكرت اسمائهم كتير جدا، واخرهم انت النهارده. يعني مش عاوز اقول لك الاعلام فاد قد ايه. اخرهم انت كون النهارده ان انا اكون معاك النهارده شرف ليا والله. الزميله الاعلاميه حنان ابراهيم وهي محي الدين. طب احنا عايزين نقطه مهمه فعلا فادت يا استاذ خالد، ولا كثرتها توهت الناس بقى بايه بالظبط؟ لا، هو احنا زي اي مجال، زي مجال الطب، زي مجال الهندسه، زي مجال الزراعه، زي اي مجال، في من بيفيد وبيوصل، وفي اللي ما بيفيدش وبالتالي برضه بيقعد في البيت، زي اي مهنه بالظبط. فينا الناجح وبيوصل،
وفينا الفاشل اللي خلاص ما بيقدرش يؤدي رسالة، ما بيقدرش يتحمل مصاعب الصحافة والإعلام وينزل الشارع وينضرب ويجري ورا الحدث ويجيب الحدث ويصور الكلام ده كله. فبقول لك وعلى ايه النفس؟ طب ما انا اقعد في البيت اكرمني او اشوف شغلانه تانية. فزي اي مهنه فيها وفيها. والله الاعلام نور بيك يا استاذ خالد. ونرجع للدكتوره صفاء ونقول انا خرجت النهارده للاعلام تلميذه. لا طبعا يشرفني وربنا يوفقك يا عزه وان شاء الله هتبقى عالم من الاعلام. ربنا يخليك. ميرسي ذوقك ميرسي ذوقك. طبعا بالغربيه طبعا كفر الزيات ولاده. الله يخليك وفرصه سعيده بيك والله. ما تديش كام اللي يختلوكي بقى. لا كفر الزيات لا كفر الزيات بلدي واهلي وحبايبي. لا ربنا يخلي الغربيه وكفر الزيات. الدكتوره صفاء عوده بقول لحضرتك انا سمعت انت مديره جريده الحلم العربي. يا ترى ايه الحلم اللي بتحلمه دكتوره صفاء عوده لكل العرب مش هنحدد المصريين بس؟ طبعا انا اتمنى ان يبقى فيه وحده ولحمه عربيه، وده اللي انا يعني من خلال الجروبات ومن خلال التجمعات ومن خلال التقارب الاشقاء انا عايزه يبقى فيه لحمه فيه تقريبا. طب واحنا ده دليل على ان في حلم عربي. في حاجه معانا اتصال للدكتوره صفاء. معانا اتصال للدكتوره صفاء من خلال جروباتها. معانا مين؟ عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. مهندس مصطفى السيد. قدامكم نص القمر. معانا المهندس مصطفى السيد من الرياض. من الرياض يا دكتور يا باشمهندس. ايوه يا فندم. اهلا وسهلا بيك. الدكتوره صفاء عوده منوره برنامج صوت مسموع، وانت دليل النهارده على ان في تواصل، يعني تواصل يبشر بالخير ما بين المصريين وجميع الاخوه العرب. الدكتورة صفاء دي تنور كل مكان، منورة الخليج عندنا ومنورة الكويت والسعودية، والحمد لله عاملة جروب يجمع كل اللي في الخليج، فنورها طافي على كل مكان في الخليج، ودلوقتي منوره مصر كمان. ربنا يسعدها ويبارك لنا في عمرها. انا بشكرك بصراحه يا باشمهندس لانك بتساعد. يعني في حالات كتير جدا في السعوديه عايزين مثلا بنجمع لهم علشان المشكله ان هم يخلصوا اقامات او مرضى او كده. اول واحد بيبادر بصراحه من الجروب هو الباشمهندس مصطفى، وبيقول لي بدون ذكر اسمي. طبعا معايا كمان الاستاذ انور عصفور، معايا الاستاذ محمد حسين، معايا مجموعه كبيره من السعوديه والاستاذ حسام باشمهندس حسام، معايا مجموعه كبيره والدكتوره سوزي، وطبعا معانا في الكويت حضرتك عارف يعني. بس انا بشكرك وبقول لحضرتك انت علم من اعلام مصر في الخارج، وسعيده بحضرتك والاستثمارات اللي ان شاء الله هتظهر، ونعرف الناس المصريين في الخارج بيعملوا ايه. احنا اللي من خلال البرنامج بنشكر، من خلال برنامج صوت مسموع بنشكر جميع الناس اللي بيساعدوا الدكتوره صفاء علشان تقدر تحل مشاكل المصريين وغير المصريين وغير المصريين بالخارج او بمصر او باي جهه. الدكتور يعني الدكتور احنا نقول نسميك الدكتور خالد. دكتور وانا بكرر شكري ليكم وللقاء ده ولكل طاقم العمل على لقائهم مع سعاده الدكتوره صفاء. ربنا يحفظكم جميعا. متشكرين جدا يا باشمهندس مصطفى. وده برنامج صوت مسموع على قناه HC العربيه، وينورنا ويشرفنا انك كنت معانا النهارده ضيف، ونتمنى المره الجايه تبقى معانا صوت وصوره. متشكرين يا باشمهندس. عايزين نسال يعني الاعلام الكبير خالد زين الدين، ايه تاثير الاعلام على الدول اللي مستوى التعليم فيها قليل؟ طبعا الاعلام رساله ساميه جدا، وله تاثيره مش على الدول، له تاثيره على الدول وعلى المواطنين. الاعلام هو رساله كل
صوت غلبان. الإعلام هو رسالة كل واحد عاوز يوصل صوته للمسؤول. الإعلام هو رسالة سامية، بس الإعلام إن هو الإعلام الهادف، الإعلام الهادف طبعا اللي بيقدم زي الرسالة. إعلام إخواننا اللي كله شتيمة لا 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 بتكلم عن احنا الإعلام بس مصر السامي. عايزة إعلام هادف، يكون يعني الرئيس موجود بيعمل شغله وعايز كل الشعب معاه. الإعلام اللي بيظهر الشغل الحقيقي وبيظهر، وفي الإعلام الاقتصادي، في الإعلام التنموي. ماشي، ما احنا بنقول ده دور الإعلام الإعلام ان الوسطي. يفهم المواطن. دور الإعلام يفهم المواطن او يوصل اللي احنا مش قادر يفهمه من اي حاجة. بالمناسبة بقى بعد إذنكم عايزة أوصل صوت طلبة الثانوية العامة المصريين بالخارج. بقول المسؤولين هنا لو سمحتوا، جات لي كام مشكله. واحد جايب 99.87 ما لحقش طب بشري حكومي لان بيحصل معادله والى اخره، والناس هنا عارفه. جاي يقدم في الجامعه الخاصه عايز يلتحق بالطب البشري، ما فيش لك مكان. وبعدين بعد تواصلي مع المسؤولين بيقولوا لي المفروض ان هو يحجز قبل التنسيق. ازاي يحجز قبل التنسيق وهو جايب مجموع يؤهله ان هو يدخل طب بشري؟ وبعدين لما يكون 99 هيعمل ايه اكتر من 3 سنين؟ المجموع الكلي اللي هو في سنه اولى وثانيه وثالثه يعني 99، يعني مثلا ربع درجه في كل سنه. والطالب ده مصري؟ مصري. وازاي بقى اللي يحصل الكلام ده؟ وبعدين معاه زميله في نفس المدرسه نفس الفصل جايب 97 وجنسيه اخرى، وتلاقيه دخل طب بشري جامعه من جامعات مصر وليكن جامعه القاهره، ويقول له انا غير مصري ودخل جامعتك في بلدك الجامعه اللي انت بتتمناها وانت مش قادر تلحق. انت ابن البلد مش قادر، مش عارف تدخلها. ده كلام فارغ، ده كلام، ده صوت الدكتوره صفاء واللي هي والمشكله الطالب المصري اللي جايب المجموع الرهيب ده، يعني متفوق وذكي ويشرفنا من خلال ان هو بيدرس في الكويت وما يبقى لحقش جامعه في الجامعات المصريه. وكمان الجامعات الخاصه بيقولوا لهم المفروض يعني كمان قبل التنسيق. انا ازاي اعرف ان التنسيق الحكومي مش هيقبل ابني؟ وازاي يعني انا عندي برضو حاله قبل كده البنت لا لقت في الخاص ولا في الحكومه وضاعت، يعني انهيار عصبي ونفسيه تعبانه. طب ليه؟ احنا بنعمق الانتماء لبلدنا. احنا عايزين ولادنا في الخارج يكون عندهم انتماء ونعمق الانتماء ده، فلازم يكون على الاقل نفهمهم ايه الموضوع، ايه اللي بيحصل في التنسيق. اعزائي المشاهدين، استمتعنا النهارده بضيوفنا الاستاذ خالد زين الدين والدكتوره صفاء عوده اللي شرفتنا ونورتنا النهارده ببرنامج صوت مسموع. استنونا على قناه HC العربيه وحلقه جديده من برنامج صوت مسموع مع المستشاره عزه علوان.